السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشوفو أوتخ فان دو موديل في الموديل ماناجمنت دو لا فورس دوفون. عندنا لا بارتي براتيك دونك هذا هو ليكزيرسيس كما كتشوفو معايا هنا. دونك عندنا لي كيسيون قالك كيل لو نومبر دي كليون غرو مويان اي بوتي، chercher le potentiel de la visite annuelle par représentant, calculer la taille optimale des représentants et commenter le résultat. Donc خصنا نحاولوا نقراو لي دوني اللي عندنا، نحاولوا نسطروا على لي شيفر اولا لي زانفو لي مهمين اللي غادي نحتاجوهم في لي كيسيون. دونك دابا غادي نخدم معكم انا كما بحال راه باغي نخدم في شي امتحان. دونك ها هي الورقه قدامي كنقرا المعطيات. Donc maintenant la force de vente d'une entreprise comprend 23 représentants. Elle couvre le territoire national. Le chef de vente estime que ce nombre ne correspond pas aux besoins. يعني les commerciaux هادو ولا représentants ما غاديش يكفيو باش يحققوا المتطلبات ديال هاد الشيف دو فون. قالك les représentants ont droit à 5 semaines. عندنا 5 semaines de congé. 2 semaines de formation et une semaine de présence au salon de professionnels. En outre, il est prêt de prévoir une semaine. une semaine. Donc هكا راه كنخدم بحال راني كنخدم دابا شي امتحان، كنسطر على لي دوني. علاش؟ حيت لما سطرتش على لي دوني ضروري غادي تمشي لي شي كلمه ولا شي حاجه. دوك انا خصني نحاول اني نرد البال لكاع المعطيات اللي عندي. Donc une semaine d'absence pour raison personnelle, événement familial, maladie. Maintenant, indépendamment du samedi, jour de congé hebdomadaire. Il y a samedi, jour de congé hebdomadaire. Les représentants consacrent le lundi et travaux administratifs. Le lundi, travaux administratifs. Aussi, réunion hebdomadaire, préparation des tournées, prise de rendez-vous, rédaction des rapports. Il y a le contenu de la disposition de la clientèle. Le chef de vente estime que chacun de nos représentants شحال كيخدموا travail ساعات السوايع في النهار، ساعتين نسطر على الدونت دو ساعتين قالك نو كونساكري ديريكتومون à l'avant، يعني واحد ساعتين ما كيخصصهاش ديريكت لي فيزيت. نحاول نسطر على هادي ديالاش هاديك ساعتين ديال التليفون لي غوبا ريداكسيون دي كونط روندي جورنالي. قالك باركو انفيرون 30,000 كيلومتر باغ ان ا ريزون دو 70 كيلومتر في الساعة موين، يعني كتجي واحد 70 كيلومتر في كل ساعة. قالك لو طون موين دون فيزيت ديبون دو لا تكنيسيتي دو برودوي دي ريلاسيون كوميرسيال دو لامبورطونس دي كليون. Pour ce qui nous concerne, il est raisonnable de l'évaluer à نسطر على هادي مزيان ساعة ونص. دونك ساعة ونص هي اللي كيخصها لي كليون. Ce temps n'est pas excessif car il inclut de nombreux du temps mort. Maintenant, le directeur des ventes a fait procéder à une étude de répartition de 1500 clients. Donc عندنا 1500 كليون en 3 catégories، يعني مقسمين على 3 ديال لي كاتيجوري. عندنا لي غرو كليون، مويان كليون، بوتي كليون. pour évaluer leur nombre par rapport au chiffre d'affaires. يعني هاد الكليون هادو فرقهم على حساب لي شيفر دافير اللي عندهم. مثلا لي غرو مويان كيمثلوا لنا 10%. دونك 10% مناش من هاد لي كليون طوطال اللي عندنا. قالك سوا فيزيتي 20 فوا باغ ان، يعني 10% ديال لي كليون كيديروا لنا 20 فيزيت في العام. لي مويان كليون عندنا 40% سوا فيزيتي 10 فوا باغ ان. لي بوتي كليون 50% سوا فيزيتي 5 فوا باغ ان. عندنا et estime que 500 prospects devront être visités une fois par an. Donc عندنا 10%.
دوك هادي خصني نحاول اني نسطر عليها مزيان. ها هي لي كغون كليون 10%، فيزيتي 20 فوا باغ اون، كذلك 40%، لي مويان كليون 40%، 10 فوا باغ اون، لي بيتي كليون 50%، 5 فوا باغ اون. عندنا لي 500 بروسبيكت فيزيتي اون فوا باغ اون. دونك هادشي كاملو انا خصني نسطر عليه، حيت لا ما سطرتش على وحده في هادو كما كتشوفوا معايا راه ضروري ليكزيرسيس ما غاديش نخدموه صحيح، وكونوا متاكدين. عندنا لي كيسيون. quel est le nombre de clients des clients gros moyen et petit. قالك لقاو لنا، قالك نلقاو نومبر ديال لي كليون شكون لي غرو مع لي مويان مع لي بوتي. كنعرف انا بلي عندي 1500 كليون، دونك اش يبقى لي دابا؟ قالك لي غرو كليون كيمثلوا 10%، دونك شحال يكون نومبر د كليون ديالهم؟ هو 10% مضروبه في 1500. لي مويان 40% مضروبه في 1500. لي بوتي كليون 50% مضروبه في 1500 كليون، باش تعطيني نومبر دي كليون. كما كتشوفوا معايا هنا ها هي لي غرو عطاتنا 150، لي مويان 600 كليون، لي بوتي كليون 750 كليون. وباش كنتاكد درت 150 زائد 600 زائد 750 عطاتني 1500 كليون. قالك كيسيون 2. Question 2. Chercher le potentiel de la visite annuelle par représentant. يعني نحسبوا النومبر د فيزيت انيول اللي كيدير ان ريبريزونط. دونك شنو كنحتاجو لي دوني ديال مثلا عندنا هنايا 5 سومين، دونك هنايا خصنا نحسبوا نومبر دو سومين كونساكري او فيزيت. دونك شحال عندي 5 سومين، 2 سومين، 1 سومين، 1 سومين. دونك شنو غادي ندير؟ كنعرفوا باللي عند في العام عندنا 52 سيمانه، دونك كنقصوا منها لي سومين اللي ما كيكونش مخصصهم لي فيزيت. دونك شنو غادي ندير؟ 52 ناقص بين قوسين كما كتشوفوا معايا هنا 52. عندنا 5 سومين دو كونجي، 2 سومين دو فورماسيون، 1 سومين او صالون، 1 سومين دابسون. دونك نومبر سومين 52 ناقص 9. ملي جاتني 9 هي 5 زائد 2 زائد 1 زائد 1 شحال هي 9. دونك 52 ناقص 9 عطاتني 43 سومين. من مورا لي سومين كنحسبوا النومبر دي جور. كنعرفوا باللي الفوندور تيخدم ما يمكنش انه يخدم السيمانه كامله، يعني كنعرفوا انه الحد ما كيخدموش. دونك شحال كتبقى 6 ايام. قال لك هنايا ان ديبوندامون دي سامدي، يعني سامدي كيخصو واحد الكونجي ابدومادير، يعني ما غاديش يدخل. دونك شحال يبقى لنا؟ غتبقى لنا 5 ايام. قال لك لي ريبريزونطون كونساكر لو لاندي ا دي طرافو ادمينستراتيف، يعني واحد لاندي كيخصو لي طرافو ادمينستراتيف. يعني شحال غادي نديرو 5 ناقص 1 غتولي عندنا 4 جور باغ سومين كونساكري او فيزيت. يعني شحال غتعطيني في نومبر دو جور؟ غادي ندير كما كتشوفوا معايا هنايا اون 4 جور دو طرافاي باغ سومين، عفوا خصني اون 4 جور دو طرافاي كونساكري او فيزيت باغ سومين. شحال؟ 43 مضروبة في 4 كتعطيني 172 جور، يعني 172 نهار كيخصو لي فيزيت في العام. من موراها شنو كنحسبو؟ دوك كنحسبو لي زور، لحقاش كون عطاونا نومبر د فيزيت اللي كيدير في النهار غادي يسهلو علينا، ولكن هنا عطاونا لي زور غنحسبو بلي زور. دونك قالك كيخدم 7 سوايع في النهار ولكن ساعتين. دونك هادي ركزوا عافاكم عليها، راه كتعني ضمنها، يعني الساعتين من ديك 9 سوايع، يعني شحال تبقى لنا؟ تبقى لنا 7 سوايع هي اللي كيخصها لي فيزيت. دونك نومبر دي زور كونساكري او فيزيت باغ اون هو 172
مضروبة في 9 ناقص 2204 اور. دونك هنايا راه باقي ما حسبناش نومبر دي زور كونساكري او فيزيت. علاش؟ حيت باقا لنا ديبلاسمون، يعني خصنا نقصو ديبلاسمون. شنو غادي نديرو فيها؟ قالك باركور انفيرون 30,000 كيلومتر في العام، يعني كيدير 30,000 كيلومتر في العام وجات 70 كيلومتر في الساعة. دونك شحال من ساعة كيخسرها هاد روبريزونطون في العام ديال الكيلومتراج؟ هي 30,000 مقسومة على 70. كما كتلاحظوا معايا هنايا 30,000 مقسومة على 70 عطاتني 429 ساعة. دونك لو نومبر دو كونساكري او فيزيت هو 1204 ناقص لي زور ديال ديبلاسمون عطاتني 775 ساعة. دونك لو بوتونسييل دو فيزيت لي زور كونساكري او فيزيت كنقسموه على لا دوغي مويا دون فيزيت، وحنا عندنا لا دوغي مويا دون فيزيت هي شحال؟ هي ساعة و 30 مينوت. دونك 30 دقيقة كنحولوها للساعة كتعطيني 1.5. دونك on a la durée d'une visite هي 1 heure et 30 minutes soit 1.5 ساعة. دونك لو بوتونسييل دو فيزيت باغ ريبريزونطون باغ ان هو 775 مقسومة على 1.5 كتعطيني 517 فيزيت. La question 3. Calculer la taille optimale du représentant et commenter le résultat. Donc la taille optimale كما كتعرفوا شنو هي nombre de visites qui réalise par l'entreprise مقسوم على nombre de visites اللي كيدير un seul vendeur. Donc حسبنا لي فيزيت اللي كيدير un seul vendeur اللي هو 517 فيزيت. دابا غنحسبوا اللي كدير l'entreprise. عندنا النومبر دو كليون، فريكونس دو فيزيت، توتال دو فيزيت. عندنا لي كغو كليون شحال؟ 150. منين جبناها؟ ها هي ديجا حسبناها. هاد الفريكونس دو فيزيت منين جبتو؟ ها هو عندنا في لي دوني 20 فوا باغ 1. دونك توتال دو فيزيت ديال لي كغو كليون هو 150 مضروبة في 20 كتعطيني 3000. لي مويا كليون 600 مضروبة في 10 كتعطيني 6000. لي بيتي كليون 750 مضروبة في 5 كتعطيني 3750 فيزيت. دونك التوتال ديالهم هو 12750 فيزيت. الأغلبية ديالكم هو أنه كينسى هاد لي فيزيت ديال لا بروسبكسيون. دونك هادي راه مهم، راه حتى هي كتدخل لي فيزيت ديال لونتربريز. دونك شنو درت هنايا تحت الطابلو؟ اون لي فيزيت دو بروسبكسيون 500 مضروبة في 1. علاش؟ حيت قالك devront être visités une fois par an، يعني كيديرو غير واحد الفيزيت في العام. يعني شحال؟ هي 500 في 1 500 فيزيت. دونك توتال دي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز هو 12750 ديال لي كليون اكشيال زائد لي فيزيت دو بروسبكسيون كتعطيني 13250 فيزيت. دونك لا تاي اوبتيمال دو لا فورس دو فونت égale les visites qui réalisent par l'entreprise مقسوم على les visites qui réalisent par un seul vendeur أو لا représentant. دونك 13250 مقسوم على 517 عطاتني 25.62 سوا 26 représentant. دونك قالك et commenter le résultat. غتردو معايا البال هنايا شحال عندنا من فوندور، شحال كانت هاد لونتربريز عندها من فوندور؟ كان عندها 23. دونك الكومونتير ديال هاد لا كيسيون لقينا 26 ريبريزونطون هما عندهم غير 23. دونك اش غادي نقولو؟ il faut recruter 3 représentants de plus pour atteindre les objectifs. دونك هذا هو اكزامان فان دو موديل اللي تحط وكيتحط بزاف المرات وكيتحط كذلك ريجيونال. دونك انا هو هذا خدمته معكم، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وردوا عافاكم بال لي بياج اللي كيتحطوا بحال هاد ليكزيرسيس. دونك حتى نشوفوا في اوتر اكزامان في هذا الموديل.